فيك كل الصفات التي تراها حولك، فيك كل الأسماء التي تجلت قبلك، فيك جوهرة شفافة نقية حية هو قلبك، فيك النور والظلمة، فيك الخير والشر، فيك الحسن والسوء، فيك اجتمعت كل المتناقضات، فيك أنت ينابيع العلم والمعرفة التي إن تدفقت ستجد جواب كل سؤال، فيك أنت. ولن يبقى بعدها لك سؤال بلا إجابة، فيك أنت تعرفني بالصمت وبي تسكن. بسم الله الرحمن الرحيم. نرحب بك في قناة كل محب باحث عن الحقيقة، باحث عن معاني الحياة الدقيقة، مدرك أن كل ما يمر عليه فيه الرسائل العميقة. استوت عندك قيمة العطاء والحرمان برضا الطمأنينة، فهو يعلم وأنت لا تعلم. هو الله الذي خلقت لأجله، خلقت له هو وحسب. فلم تخلق النساء للرجال ولم يخلق الرجال للنساء، خلق الإنسان ليعرف الله، سواء أيا كنت، بأي شكل ولون وصفة. أنت هنا لسبب، ووجودك ليس مجرد صدفة. نرحب بك في قناتك اعرف ذاتك. أوليست كل حياتك تدعوك لذلك؟ في كل لحظة ومع كل نفس كن واعيا لوعيك، وهذا منطلق الدرك ونور الدرب. يا صديقي، ليس عليك أن تصلح العالم ولا أن تغير الآخر، كل ما عليك فعله حقا هو إصلاح نفسك فقط، وهذا بعد أن تجدها طبعا. نفسك هي الوسيط بين الروح والمادة. إن رحلة التنقية كالرمال والزجاج، كالفحم والألماس، أنت شفاف كذلك. وتلبس قميصا طينيا ستخلعه قريبا، وهذا بانتهاء حياتك، هنا كلمح بالبصر. أصلح نفسك فقط. لو أن كل شخص أصلح نفسه لصلح العالم حقا. إن اختياراتك وأقوالك وأفعالك هي ترجمة حرفية لمدى وعيك وسعتك، وأنت في طور نماء. لا بأس، لا تبتئس لو نمت فيك بعض الغصون التعبة، فبالتغذية القوية للجذور العتيقة ونور الشمس البناءة لشتلة قلبها سليم، بالتقليم والتهذيب والتقوية ستزهر وتثمر كنبات الأرض تماما. ازرع بذور الحب في أرض قلبك حتى تنمو في سماء روحك. الحب نور الوصول، وكذا كل ما تبحث عنه. إن كنت تبحث عن البهجة حولك ولا تجدها، إن كنت تبحث عن السلام في كل مكان
وما يوما كان. أين النور في هذا الظلام؟ أين القدسية في هذه العشوائية الدقيقة؟ كل شيء، كل ذرة، نحن كالجسد الواحد، والينبوع فيك أنت. كل ما يحصل معك في حياتك يحدث لك أنت، لتعرف أنت أنت. أنت تستمع الآن إلى بودكاست أنا أنت، وإن كانت هذه المرة الأولى لك معنا فشاركنا رحلة نحو التنوير الروحي. إن حياتك هي رحلة اكتشافك لذاتك، فما بطن فيك يظهر لك وعليك. أنت لك هالة ولك تذبذبات طاقية، فأنت متعدد الأبعاد والأجساد، وكل ما تقوم به مسجل في ذاكرتك. هذه الطاقات الكامنة بك يتم تفعيلها بأحداث وسيناريوهات حياتك. فكيف ستعرف أنك صادق أو كاذب إن لم توضع في موقف كان الصدق والكذب هو الفاصل؟ وكذا كل شيء. تذكر، أنت دوما تملك الخيار إن كنت واعيا. وكل شيء في الحياة يتغير ويتقلب، فالثابت الوحيد هو التغيير. إن كانت ظروفك أقوى منك، اعلم أن عليك أنت أن تتغير. تبدأ حلول التحديات بالقبول، لا ترفض وتقاوم، وإلا خلقت أنت معاناتك. تقبل نفسك كيفما أنت، فأنت طبيب نفسك، وأنت مهندس حياتك. أنت قلب حي. سأروي لك قصة تعبر عن كل شخص فينا. أنت فيك الجانبين، المضيء والمظلم، فأيهما يغلب على الآخر؟ تكن أنت. أنت الملاك وأنت الشيطان، ماذا تختار؟ تكون أنت. في قصة عن ولدين توأم كانا يعانيان من ظلم والديهما، فقد كان أبوهما مدمن، يشرب الكحول ويتعاطى المخدرات، ويعتدي على أولاده جسديا ونفسيا بالضرب والشتم والاعتداء الجنسي، وكان يحرمهما من الطعام والشراب لعدة أيام، ويجبرهما على العمل القاسي حتى يصرفا على مستلزماته من كحول ومخدرات. وكانت أمهما قد ماتت من شدة الأسى، وليس لهما أحد غيره. فلم يكن الراعي يوما، بل كان هو السجان. عندما بلغ الولدان 10 من عمرهما، قررا الهرب من السجن الذي استيقظا فوجدا نفسهما به، ولم يكن معهما شيء أو أحد. وفي منتصف تلك الليلة رحلا، وأبوهما قد غلب عليه غيابه من شدة سكره وقهره. ركضا وركضا واستمرا بالركض وتابعا، ولم يلتفتا للخلف أبدا حتى وصلا محطة القطار الذي عبر من قريتهما بلا توقف.
فركضا بمحاذاة القطار حتى استطاعا ركوب القطار خلسة، وتعلق كل واحد منهما بسلم مقطورة مختلفة. وكان اتفاقهما قبل الركوب أن ينزلا في أول محطة يتوقف فيها القطار، وكان ذلك هربهم من موت محتوم إلى الحياة. وفي أول محطة نزل أحدهما وبحث عن الآخر، لم يجد ذاك الذي كان قد نام من شدة تعبه وإجهاده، فتفرق الولدان. وبعد 30 عاما التقى التوأم في المحكمة، وكان القاضي أحدهما والجاني هو الآخر. وفي أول لقاء كان سؤالهما في ذات اللحظة: كيف وصلت هنا؟ وكان الجواب من كلاهما في ذات اللحظة: تعلمت من أبي. أنت من يختار حياتك مهما كانت ظروفك وتحدياتك، مهما كانت الصعوبات، مهما كانت الآلام. لا تستسلم وتعلم من حياتك، تعلم من حياتك. أختي، كوني الأم التي لم تجديها يوما. أخي، كن الأب الذي لم تعرفه أبدا. تعلم من حياتك، فهذه مدرسة الحياة تدعوك لليقظة. استيقظ. عمرانية اعرف ذاتك مع آلاء. نتركك إلى لقاء من رحمة ومحبة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا.